السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح كي لحقكم هذا الفيديو. انا الحمد لله من جهتي راني ça va لاباس. توحشكم بزاف، على بالي صافي شحال ما درتلكم في فيديو، j'espère نتوما تاني راكم توحشتوني. اليوم كما راكم تشوفوا البنات راني في المول، راني في Newport Mall. خرجت نحوس ونحي على خاطري شوية، قلت خلي ندي حباباتي معايا يحوسوا ينحوا على خاطرهم. surtout على بالي بلي نتوما تموتوا على ال shopping، تحبوا بزاف ال shopping كيما قاعد نصارك على بالكم. المهم البنات ما عنديش حاجة هكا زعما exacte جيت على جالها، جيت حواسه برك ونشوف الا عجبتني شي حاجة نشريها. مرحبا بكم كامل كامل كامل، وشكرا على الدعم تاعكم. اللي راهم جداد نقول لهم مرحبا بكم، والقدام bien sûr نقول لهم نتوما مالين الدار، نتوما كما يقولوا نتوما الاصل، نتوما مالين الدار. المهم البنات ما نطولش عليكم، كملوا الفيديو حتى الاخر الا حبيتوا ال shopping ولا تحبوا تحواس. وقولوا لي ثاني ديك البنات الا تحبوا واش من نوع يعني تاع فيديوهات تحبوا نصوركم بزاف. البنات اتيرتني هذيك البارفان تاع تيس تاع Victoria's Secret، je pense راح ندخل لعندهم نشوف كاش ما راهم دايرين les promotions على les parfums. خليكم معايا البنات. البنات finalement les parfums ما لقيتش دايرين ال solde، راهم دايرين ال solde على هادو. شوفوا 5.99، هادو c'est des body wash، body lotion، هاوليك après sinon mais les parfums ما راهمش دايرين عليهم. هذا lotion parfum fragrance lotion، lotion parfumée. Donc ما راهمش دايرين على les parfums، راهم دايرين على les lotions، على les gels douche et tout، mais شابين quand même. شوفوا 5 ب 32 دولار. هنايا البنات شحال كاين هذا اللي يجي فيه هذاك ال brillant داخل. مش كاين بزاف الانواع، تقدروا واش تشرو. voilà راهم دايرين semi-annual sale. هذا fragrance mist. وراكم على بالكم البنات سلعة تاع Victoria's Secret كما يقول لك لا غبار عليها، ماركة وهنايا حره يعني ماشي مدرحه، donc تشروها ما كوش خاسرين في l'affaire. انا البنات كانوا عندي الدنيا les parfums mais خليتهم معايا، خليتهم في الجزائر ولا خليتهم كاع في الجزائر. زوج ديتهم مغلوقين cadeau، و troisième تاعي خليتها لهم في الدار parce que عجبتهم بزاف. Les amis دوك راني في اسمو JCPenney، راني من ال côté تاع، دخلت من ال côté تاع الدراري هكا من كاين الحوايج تاع الاولاد وكلشي. ما على باليش en tous les cas ياسين عنده يعني عنده الحوايج، mais تعرفوا sait jamais كش ما يكونوا دايرين solde ولا. عندك شوفوا البنات هادو les vestes راهم دايرين عليهم ال solde ب60، راهم نحي لهم 60%. هذه ثريتي مثلا شحال دير؟ شوفوا البنات دير 19 دولار. شوفوا كش ما نلقاو كما قلت لكم يعني ياسين عنده هادو تاع les vestes ياسين عنده، mais on sait jamais نشوفوا كش ما نلقاو له. عباكم انا اصلا واش يصرى لي كل خطره نقول ما نشري والو، ياسين عنده، finalement نلقى روحي نشري. شوفوا des fois هكا تعجبني حاجة نولي نديها له. هنا ثاني تيك راهم دايرين 50% solde. نشوفوا هذا مثلا، هذا تخواتي ثريتي تاع 3 ans شحال راهم يبيعوا فيه؟ ما على باليش شحال، des fois ما تلقاوش فيهم ال prix. المهم هادو راهم دايرينهم وحدهم هكا parce que راهم نقصلهم 50%. كاين كل خير البنات، لا كاين كل خير. هام ليك سراول ال jean، mais انا ياسين ما نكذبش عليكم البنات في الشتاء ما نلبسوش سراول الجين كامل خاطرش باردين على بالكم مع البرد اللي عندنا. شوفوا هادو شحال شابين هنا، شوفوا كش داير وفيه الخيوط. mais كما قلت لكم البنات انا ما نلبسلوش في الشتاء كاع سراول الجين، نلبسلو هذوك نلبسلو هذوك les survêts، ماشي les survêts باش يقولهم les joggings هذوك اللي جو مقطنين لداخل ودافين باش يدفى. انا بصح واش يعجبوني اكثر، يعجبوني الحوايج تاع les bébés الصغار 3 mois، 6 mois، 9 mois، تلقاو كل خير وتلقاو les prix شابين. هذا la marque البنات هذه جماعة اللي ساكنين في امريكا يعرفوها، Carter's معروفة و qualité هايلة. شوفوا تلقاو حتى 3 pièces البنات. شوف كيما هذه فيها la veste، فيها tricot peau، وفيها السروال شغل ماشي jean، jean شغل جاي كل جين هو ماشي جين. هذه كيما تاع ياسين، هذه كيما تاع ياسين، غير ما شريتها له اونلاين البنات. ça fait quelques semaines Carter's كانوا دايرين واحد ال solde في ال site تاعهم. لا لا، قبل كريسماس، قبل العام الجديد. هذه شوفوا البنات شحال دير 22 دولار، انا شريتها له غير ب 8 دولار. المهم البنات كاين بزاف بزاف choix. شوفوا هادو شحال شابين، 9 mois، mais هادو تاع الصيف 18. وهنا شوفوا البنات تلقاو ال solde، ال clearance، شوفوا 16 دولار، من بعد كانوا يعني 16 دولار بال bleu، بعد ولاو 10 دولار. mais ça dépend، تلقاو les tailles يعني مخلطين، تلقاو الصيف تلقاو الشتا. المهم البنات JCPenney هايل، انا نحب نشري منه. bon des fois ما تلقاوش فيه les occasions و des fois تلقاو. شوفوا هذا شحال شباب ثاني تيك، هذا deux pièces. شوفوا البنات واش راني حابة نشري لياسين، حابة نشري له هذه. شوفوا مع باش اللي تعرفوا هذه اللبسه شغل تاع الشتا، تاع ال climat بزاف بارد ولا الثلج ولا. شوفوا البنات لداخل كيفاش تجي هكا bretelles وتجي هكذا طويله. كاين اللي يجوا وحدهم نزيدوا لهم la veste، وكاينه هذه لقيتها بلا veste نتاعها. شوفوا ياسين عنده تقريبا وحده كيما هذه، mais ال problème c'est que ولات تجي صغيرة تاع 24 mois. mais malheureusement البنات شوفوا ما لقيتش كاع les tailles، راكم تشوفوا هذه 12 mois، malheureusement ما لقيتش les tailles. حبيت نشري عفسه كيما هذه باش هكا مع البرد كي نخرجوا اما نكون bien. شوفوا داخل البنات هذه شحال هايلة، شفتوا البنات شحال هايلة. تحبوا تشروها وحدها هاي لك، تحبوها بلا veste هاي لك la veste وحدها، ولا تحبوها complet دير 90 دولار، هاي لك دير 90 دولار، mais بلا promotion ترجع 45. كما قلت لكم مع ال climat بارد وكلش كي تلبسوا له هكا تتهناو. شوفوا لداخل البنات شحال مقطنه، وهذا كيف كيف يعني الجماعة اللي راهم ساكنين هنا je suis sûre que كاع شاريين لولادهم كيما هكا. وشفت حتى الدراري كبار تاع يعني تاع 5 سنين 6 سنين لابسينهم، mais ما لقيتش la taille، ما على بالي. شوفوا البنات في ال costume هذا شحال ال costume شحال شابه تاع 3 ans. المهم البنات معليش انا كي ما لقيتش هنايا نروح نشوف محل واحد اخر، نشوف في Kohl's ولا نشوف جهة واحدة اخرى، وان شاء الله نلقى له، parce que على بالكم البنات راهو البرد ياكل عندنا، و des fois je suis obligée نخرجوا معايا، donc تكون عند واحد هكا كنتهنى. البنات شوفوا هنا كاين collection كبيرة تاع les vestes الله يبارك. شوفوا انا خصتني فيستا حبيت نشري parce que كانت عندي فيستا ديتها معايا للجزائر، كنتوها ما باش ما صورتش بها وقل كاع، parce que شغل جاية خشينه تاع الشتا، فيها la capuche كبيرة شغل تاع الثلج ماشي même pas تاع الشتا. بعد خليتها لهم في الدار، خليتها لاختي ولا المهم خليتها في البلاد، ودوكا حبيت نشري فيستا. شوفوا البنات كاين بزاف ال modèles، mais ما حبيتش نشري كيما هذا الموديل، شغل واش يقولوهم هادو ما باليش bombeuse ولا لا نسيت واش يقولوا لها هكاك. المهم ما حبيتش نشري كيما هذا ال modèle parce que عندي. شوفوا البنات ما يخلوا والو الشعب الامريكي. عجبتني هذه la veste البنات، شوفوا شحال شابه شحال شابه شحال شابه، يديها شغل هكا منفوخين شغل bombeuse، mais هنايا شوفوا شحال شابه هايلة، جاية هكا قماشة، وهنايا فيها هذا الوسمو. mais malheureusement البنات ما كاش كاع les tailles، خلاو غير ال S وكل شيء، donc الله غالب ما صحتليش. bon كاين بزاف شوفوا، وشوفوا هادو كاع راهم دايرينهم les promotions، شوفوا ال bleu وال rose كاع promotion. شوفوا هذه ثاني تيك شابه، شوفوا شحال كانت دير هذه، با ما على باليش. المهم هذه راهي ب 34. هذه ال rose ثاني شابه، شوف هذه ال rose شابه، شوفوا البنات هذه ال rose ثاني شابه، هي صح تبان خفيفة من داخل. مثلا شوفوا هذه، مثلا هذه دير 100 دولار راهي 24. شوفوا كاين même هادو les vestes راهم دايرين لهم هادو البنات، شوفوا هادو les vestes شحال يديروا 80 دولار، راهم صولدينهم تقريبا 20 دولار. شوفوا جايين خفاف شغل تاع ربيع هايلين، هاي ليك la marque St. John Bay، وفيهم la capuche، وفيهم عندكم بزاف les couleurs، فيهم هكا ال bleu marine، فيهم الروج، فيهم ال rose، فيهم ال orange من هيه، فيهم هاوليك الباج من هيه. البنات c'est bon دوكا انا رايحين باش نخلصوا. خير deux vestes ما على باليش عجبوني زوج، ما على باليش لا نديهم بين زوج. هاي ليك وحده من تحت، ما باش لا نديهم بين زوج ولا ندي وحده برك. وشريت هذا les gants دوك نشوف، راجلي قال لي ديهم بين زوج، والله ما على بالي. en tout cas عجبوني بين زوج وبين زوج راهم بال promotion. ما شفناش من جهة les pyjamas، mais les pyjamas تاع هنا تاع JCPenney بزاف غاليين، donc c'est pas la peine. البنات دوكا راح نضرب دوره خفيفة Macy's، كش ما نلقاو، sait jamais، كش ما نلقاو solde ولا. انا حبيت نشري les parfums، على بالك خلاصوا لي كاع les parfums تاوعي، كاع خليتهم في البلاد وجيت. عبالكم جيت واقيلا جيت بارفان وحده. Hi, how are you? Chanel. Yeah. I have blue de Chanel. You want to try blue? Blue should be like 130. شوفوا البنات حطت. It's one? 130. 130, yeah، parce que Chanel غالية. شوفوا البنات، حبيت نشري Chanel. Let me check the price. هي هذه للرجال الزرقاء 132. Eau de parfum, 3.4 ounce. And for the woman? And for women? We got all of this for women. This is Coco Mademoiselle, the number one seller since 2001. It has Patchouli, May Rose, Sicilian Orange. This is 146. 146. You got the famous number five that's been around for 100 years back in 1921. They smell so good. They're all beautiful in their own little way. You don't know what to choose, which I one to know. choose. It's like candy. Yeah, they smell Even the just Gabrielle Essence. Ooh la la. Oh. كاع شابين شابين. They smell so good. Yeah. The newer one, Coco Mademoiselle Intense. شوفوا شحال عطات لي، عطات لي شميت واحد شحال، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة ولا ستة les modèles. البنات شانيل على بالكم كاع غالية، كاع دير 130، 120، 100، 135، غالية. قلت له يلا راجلي خير واش من وحدة، قال لي ان شاء الله من الفالنتاين ان شاء الله نشريك وحده. على بالكم انا البنات خديت واحد la décision، ما زيدش كاع نشري هذوك، ما زيدش نشري les parfums تاع 30 و 45 وكلش. شغل كما يقول لك نخسر 100 دولار ولا 80 ولا 90 في بارفان هكا تكون ماركه، و parce que علاش ريحتها شابه وتشد لك، شغل طول لك هذيك البارفان. كما يقول لك ديري نقطة هكا صغيرة صغيرة تبقى لك هذيك البارفان، ماشي تروحي انت تقولي oh لقيتها ب 30. Bon, c'est vrai، كاينين، ما نقولكمش ما كاش، كاينين وسمهم، كاينين des parfums هكا ب 30 دولار ولا 35 شابين، mais كاينين اللي ماشي شابين وما bon هما ما يريحوا شابين، mais شغل ما يشدوش، تلقاي روحك كنت قد ديري. كما قلت لكم، يقول لك اللي عجبو رخصو راح نصو. زعما انت شغل تلقاي حاجة رخيصة تقولي نشريها bien هكا، نخمم نشري حاجة غاليه، mais هي في الصح لا لا. شوفوا هذه ثاني تيك البنات، La Vie est Belle، Lancôme. انا قلت ان شاء الله باذن الله ما زيدش كاع نشري هذوك les parfums تاع 35 ولا. شغل نلم الدراهم، شغل كل شهرين ولا يا سيدي نقولوا كل شهرين ولا نشري بارفان تاع 100 دولار هكا، وشغل ماركة وتريح شابه وتبقى لك، خير من نبقى نشري هذه ب 20، هذه ب 30، وما بعد ما على باليش. يعني كل واحد واش رايو. المهم البنات غيرتني، راني نمشي ونشم فيها. البنات دوكا راني في Kohl's. شوفوا هادو شحال شابين. شوفوا البنات، تريكو خفيف هكا والسروال هاولي كيفاش جاي، mais ال problème c'est que كل وحده تباع وحدها. Imaginez ال tricot يدير 50 والسروال يدير 50، يعني ال total راح تشروهم ب 100 دولار، غاليين quand même. المهم البنات دوك نشوف كاش ما نلقى في Kohl's، ما على باليش. عباكم شحال عندي البنات ما جيتش المول، عندي قبل ما نروح للجزائر، يعني من العام اللي فات، من 2020 ما زدت جيت. من جهة اللبسه تاع sport عندكم كاع les marques، عندكم Adidas، Under Armour، عندكم Nike. شوفوا البنات شحال شابين تريكوات، تحبوا بلا capuche، تحبوا بلاش، تحبوا تريكوات خفاف. هنا شغل active wear، هنا لبسه تاع sport وكل شيء. شوفوا البنات، انا في الحقيقة ما نشوفش بزاف من Kohl's، يعني نحسها اللبسه شوية غاليه، يعني les prix تاعهم غاليين، mais كما قلت لكم ما تقدروش، انا pour moi يعني ما نقدرش نقول هذاك المحل غالي ولا لا لا، parce que des fois حنا نتبعوا les promotions، parce que باش يكون في بالكم بلي اي محل تدخلوا له بلا ال promotion les prix غاليين. شوفوا البنات واش لقيت. هذا عندي شحال وانا نحوس باش نشري واحد كيما هذا، سواء هكا في ال marron ولا في الباج. راني لقيتو هنا في Kohl's، la pointure 8 normalement يجيني، دوك نقيسو ونشوف. شوفوا البنات كيفاش جاني. انا نموت على هذا، وعلى بالكم نموت عليهم. في الشتاء ما نحوس ni baskets ni والو. شوفوا هاي لك المرايه، شوفوا البنات زعما مليح كيما شفتوا la pointure 8. بالك ما على باليش، donc نشوف est-ce que نخير noir ولا نوم. كاين هذا. شوفوا ما على باليش est-ce نشري noir نلبسو مع كلش ولا هذا ال marron. هذا 8.5، دوك نقيسو ونشوفو الا جاني مليح. البنات شوفوا noir كيفاش جاني، finalement 8.5 وجاني. شوفوا هذا noir وهذا marron شوية صغير، ولا ما على بالي، ما عرفتش واش نخير. ندي وحده، واش رايكم؟ ندي وحده marron، ندي وحده noir، واش رايكم؟ noir ولا ال marron ولا ندي وحده وحده؟ قلت له راجلي عاوني خير، قال لي ما على باليش، دبري راسك، ما على باليش. donc نشوف، قولوا نتوما في les commentaires وشنو واحد شباب، وقولوا لي زعما في رايكم واش من واحد راح ندي. البنات حبيت نشري couette، خصني couette، نشوف كش ما نلقاه. The big one size، هذه فيها 9 pièces. شوفوا شحال وش فيها، فيها ال couette مع زوج غطاوات تاع المخايد وهذاك ال housse واللي يجي فوق ال housse. Non، هادو زوج مخدات، شوفوا فيها زوج مخدات صغار وال couette وفيها housse وفيها اللي يجي فوق ال housse وفيها ربعة couvre هادو اللي نديرو فيهم المخايد ربعة. بصح بشحال ال prix ما على باليش. شوفوا ال promotion البنات، buy 1 get 1 بنص السومه، تشرو وحده ال deuxième تشروها بنص السومه. Mais ما على باليش وراهم اللي اسمهم les prix. هاسنا هاليك les prix. شوفوا هذه البنات شحال دير، 139. هادي شوفوا هادي في ال blanc شحال دير 99، 99 تقريبا 100 دولار. وشنو ثاني تيك لازم تشرو على حساب المطرح نتاعكم. الا كان المطرح تاعكم king هاليك تشرو king. هنا عندكم twin كيما انا المطرح نتاعي واسمه queen، انا عندي queen. شوف عندكم ال full على حساب ال size تاع المطرح نتاعكم. شوفوا هذه شحال دير، 80. Les amis شوفوا لداخل المول واش كاين. كاين هذه طوموبيل، شوفوا تربحوا هذه الطوموبيل ولا تربحوا 25,000 دولار. واش عندكم البنات؟ تعمروا هذه الورقه، اسمكم، لقبكم، مرأة ولا راجل، مزوجه مش مزوجه، numéro التليفون، la date ولا signature. واش ديروا؟ تحطوها في هذه العفسه. من بعد ما باش ولا ما على بالي كيفاش يديروا وقت يديروا ال tirage. وعلى بالكم كاين بزاف الناس راهي تلعب. قلت له راجلي why not، واش قلت له هيا مرتك مزهوره جابت لك ال loterie وكلش، on sait jamais، بالك نربحو. قال لي يلاه نسيو. عمرنا زوج، عمرنا وحده زعما على اسمه هو، واحدة على اسمنا، على اسمي انا. وكماش bon ماشي كما شفتوا، ما بغيتش نصور لكم باش parce que الغاشي، ما بغيتش نصور الغاشي ولا غير مساكن الغاشي دايرين النية وجايين يسجلوا، ماشي يسجلوا يعني يعمروا ويحطوا هذيك الورقة وعلى الزهر. ما على باليش، قال لك يعني هي باطل ما حتقام لكم والو، حطيناها على الزهر. يا بالك على شهر ولا نقول لكم نديكم فيديو نقول لكم شنو اخر خبر، راني ربحت طوموبيل. الله الله طوموبيل، شتي شحال شابه البنات. المهم البنات c'est bon، انا كملنا التحويسه نتاعنا هنايا في المول. راهي تقريبا واقيلا 4، على بالكم بلي ولات في دقيقة الظلام. المهم هذيك هي قسم نروحو ونحكمو البيس نطلعو للدار. البنات لحقنا نهاية تاع الفيديو، c'est bon راني لحقت لحومتي. دوك ندير قضية خفيف ونروح للدار. هو راني عند pharmacie عند Walgreens، تفكرت حاجة لازم نروح نشريها قبل، après نروح نقضي ونروح للدار. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا حوستوا معايا ونحيت على خاطركم. الى عجبكم الفيديو خليوا لي تعليق شباب كيما نتوما هكا باش تموتيفيوني باش نحط لكم les vidéos اكثر واكثر. وتهلاو في روحكم جماعة الخير، تهلاو في روحكم بزاف بزاف بزاف. نتلاقاو فيديو واحد اخر عن قريب ان شاء الله. Bye bye.